السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد، وكما كتشوفوا راني باديه لكم من الطوموبيل. دابا حنا ان شاء الله غاديين، ان شاء الله مسافرين. ايوا قلنا نفوزوا بهاد الخريجه هذه قبل ما يسدوا علينا بحال العام اللي فات. العام اللي فات باقا نعقل، راه كنا ريزيرفينا في هاد الكومبينغ وانولينا الريزيرفاسيون حقاش كان جا صافي الحجر الصحي، ولينا جلسنا في الدار يعني 3 موا كامله ولا ديك 2 موا هكذا ديال شهر 7 و 8 كلشي بقينا في الدار. ايوا لا قلنا بلاتي نهربوا قبل ما القضيه، قبل ما بدات عاوتاني الصيغه عاود توحش شويه. ايوا المهم صراحه ما نقدرش نصور لكم كل شيء، وانا كنجمع وانا هادشي كاع كامل. راكم عارفين في الدقيقه 90 ديال انكم بغيتوا صافي تخرجوا من الدار كتبقى ناري عندك هذه طفينا هذه الغاز هذه يعني. والوليدات كيكونوا يلا ماما، والوليدات كيمشيو يجيو. المهم شويه راكم عارفين ملي كتبغي تخرجوا الوليدات كيفاش كيكونوا اكسيتي وباغيين يخرجوا، ماما دغيا وتلقيناها وهذه. ايوا وهبطوا في الباكاج وهذا. المهم ما نقدرش نصور لكم هذيك اللقطه، ولكن صورت لكم التحضيرات كل شيء. غنخليكم غنرجعوا شويه اللور ونخليكم تشوفوا لا فيديو من الاول من البارح ونرجع معكم من بعد. البنات انا لقيتوني دابا نورمالمون عندنا واحد المخبازه هنايا من مورا السبعه كيديروا ناقص 50% في لي بتي بان شوكولا، في لي كرواسون، في كلشي. صراحه كناخذ تقريبا، خديت غنقول لكم 15 بتي بان شوكولا، وخديت 5 كرواسون. انا بوحدي اللي كناكل هاد الكرواسون، وليداتي كاملين تيبغيو البتي بان شوكولا، حتى باباهم. ما عرفتش هادو واش كيسميوهم هنايا. كما كتشوفوا معايا ها هما صراحه زوينين على وليداتي. كما كتشوفوا معايا دابا انا غنحطهم في الكونجيلاتور هكذا ان شاء الله باش نوصلوا. غنحطهم عاوتاني في الكونجيلاتور، نبقى في الصباح نجبد هكذا داكشي اللي غادي يقدنا. المهم مره هكذا مره هكذا، المهم هكذا صراحه باش كنتهناو شويه من الفطور. ضروري هادشي. نتوما شوفوا لي حتى هاد الكاطو هذا صراحه جابوا لي راجلي مع هذوك هذا صراحه عامر بواحد لاكريم عرفتي غزاله. وهذا لو سيكر فانيي صراحه حتى هو زوين، عرفتي كتحمقني بزاف انا هذا الكاطو هذا. حتى هو قلنا نجيبوه معنا هكذا، قلت ضروري خاصني حنا نديو معنا هكذا شي محليات، ضروري كيعجبوني انا المحليات. وكما كتشوفوا المهم انايا راه بديت انايا شديت انا قرعه زيت العود، ضروري خاصني انا وهي باش كنطيب. وحتى هكذا كشنا راه كنبغينا نفطروا هكذا بزويته بلديه مع اتاي وهذا. المهم راه ضروري ديت معايا اتاي، ها هويا ضروري حتى هو هذا المساند الرسمي ديالنا. ايوا والعطريه جمعتها كلها. انا كانت عندي هذه القرعه هذه كنت شريت فيها هذاك الثوم والبصل المجفف، وديت معايا هاد الزويتينات هادو صراحه كيعجبوني، هادو ديال البلاد زوينين صراحه. ما بغيتش نشرب لهم، لا شرمتهم كيحماضوا حقاش ما فيهمش الملحه. يعني هما راهم ملحين غير بالحامض، ما فيهمش ملحه. راكم عارفين حاجه ما كايناش فيها، ما كتكونش فيها الملحه راه بالزربه كتخسرها، ماشي بحال الزنقه كيكون كيقطع بالملوحيه. هذا راه ديال الدار غزال. الشوكولا حتى هي راه ضروريه هكذا، الوليدات كنبغيو نديروهم زعما هكذا في الفطور. الفرomاج حتى هو ضروري، حتى هو الفطور الصباح. الزبيده هذه وضروري كما قلت لكم انا شويه خديته هكذا غير واحد الباكيده 12 هكذا، 12 بيضه بلديه. هذا كيعجبني هذا البيض هذا. وخديت هذا الفرomاج كما كتشوفوا، هذا الفرomاج حتى هو خديته. المهم خديت دوك لي كومبوت ديال لي فروي باش هكا لا تقادوا لينا لي فروي. خديت فيهم 3 كما كتشوفوا، 3 ديال الباكيات باش هكذا لا تقاد لينا لي فروي بعدا. المهم هادو كنديبانيو بهم. خديت انا دانون كما كتشوفوا الكريم برولي، وكاين هادو يعني. المهم راكم عارفين هادو الوليدات هكذا باش ان شاء الله الا بغيت نشرب شي سالاد تمايا، هي اللي تنفع تمايا شي سالاد. خديت هاد لي كروفيت هذا كما كتشوفوا، هذا خديته من ليدل زوين صراحه، في نص كيلو تقريبا ماشي 5 اورو، زوين 50 درهم نص كيلو. خديت هادو حتى هما صراحه كنت خديتهم واحد المره وعجبوني. هاد لي باسون هادو بفرomاج كما كتشوفوا، فيهم الفرomاج داخل كما كتشوفوا. خديتهم صراحه 2 باكيات زوينين من ليدل صراحه، غير كتسخنيهم فوق المقله صافي، معاهم شويه اكوتي واحد لا سالاد هكذا ولي فريت صافي، وهانتي مهنيه من الغدا. صراحه كيجيو ساهلين هكا في الاستعمال. وهاد دانون ديال الشوكولا صراحه تيعجبني غزالين. هذا راه في ليدل البنات، حاولوا انكم اللي كنتو كتمشيو ليدل تاخذوه، راه زوين. وخلاص هاد دانون فاني حتى هو راه خديناه. وهاد الباسون باني حتى هما راه خديتهم كما كتشوفوا، هادو عزيزين على وليداتي صراحه، هما زوينين. خديت هذيك الفورمه الكبيره فيها تقريبا واحد 30 وحده هكذا صراحه. ما كاين غير سخن فوق المقله كما قلت لكم، سالاد شويه ديال لاصوص ولي فريت، وهانتوما واكلين. يعني ما بغيتش صراحه، بغيت حاولت ما امكن ناخذ شي حوايج لان ما يخلونيش انني نجلس بزاف في الكوزينه ونبقى جالسه واحله في الكوزينه ونطيب. ايوا اليوم السبت البنات،
مشيت للسوق تقديت غير شي خضيره هكذا غير هكذا، المهم على السريع. يعني المهم يعني دايره واحد لو سيستم، المهم ان شاء الله كلشي غادي تشوفوه معايا. المهم خديت غير هكذا مطيشه والخيار هكذا على قبل لي صالاد، ضروري من هذا. خديت حتى لي طوماط سوغيت حتى هما هنايا. خديت هاد البطيخه هادي كما كتشوفوا، ضروري بصله وبطاطا حتى هي ضروريه بحال هكذا. خديتهم صراحه غير على قبل هكذا لي صالاد، صراحه ما بغيتش نمشي ندير هذا شويه ديال الخيزو. هنا البنات الوليدات راكم عارفين عز عليهم. وخديت هاد المشماش هذا الصراحه واعر البنات، 2 اورو الكيلو، ولكن كيحمق زوين. وصافي بالنسبه للخضره هادشي اللي تقديت. وطبيعه الحال نعناع صراحه زوين، نعناع ما لقيتش صراحه هذاك الفليوي اللي ملفه كناخذ من عنده، ولكن هذا النعناع هذا زوين ديال البلاد، عرفتي بخير فن، عرفتي حرش زوين. المهم ان شاء الله دابا انا غادي نوض نقي باش نديه معايا منقي. وخديت طبيعه الحال حتى فلفله حتى هي تنبغي هكذا على قبل الصالاد. ايوا صافي. المهم كما كتشوفوا معايا الخضيره هي ان شاء الله غادي نعمرهم ضروري كما قلت لكم بابي طواليت. غادي ندير هادشي هنايا ونتلاقى معكم من بعد. اي حاجه فيها تماره ميم با اين سيمين راه ضروري خاصك توجدي لها، سورتو ملي كتمشي هكذا واحد الموبيلوم يعني بحال غادي لدارك، يعني ضروري خاصك دير معاك كلشي، سورتو تمايا ما كاينش بلاصه فين تقديتها. الا كان شي حاجه تكون دغيا كيكون الثمن ديالها غالي، يعني تكون واحد البتي سوبر مارشي وما تيكونش كلشي صراحه. الكومبينغ ما عارفه شنو كاين فيه وشنو ما كاينش فيه صراحه، حقاش بعيد علينا صراحه. مشيناش غير ريزيرفينا عندهم، يعني ريزيرفينا غير سوغ انترنيت. وقلت من الاحسن ندي معايا كلشي، قدرت تكون المدينه بعيده عليه، هو اصلا جا خارج على المدينه. ايوا قلت ما بقاش غاديه نضيعوا السيمانه غير غاديين جايين نتقداو. راكم عارفين الا مشيتو تقداو مع الوليدات صافي بزاف ساعتين مشات 3 سوايع. اللهم ندي معايا كلشي منا. ايوا دابا هذا غادي نعمر ان شاء الله هاد الصاك هذا ندير فيه هادشي ونتلاقى معكم من بعد ان شاء الله. صراحه حتى المراه خصها تبقى تعطي يعني النفس ديالها، تعطيها واحد الراحه صراحه من الكوزينه، من شحال من حاجه. يعني واحد شهير في العام ولا غير 20 يوم في العام ما دات ما جابت. حاش فريمون والله العظيم الا كاين بزاف تاع السيدات اللي طلعت لهم الكوزينه هنا في الراس. ايوا نتوما صافي راني صاوبت لي فاليز ديالنا كما كتشوفوا. هذه لا فاليز ديالي انا وليداتي بجوجهم، وهذا ديال الراجل ديالي الصغيره، ولي ساكادو تاع وليداتي. هادو حويجاتهم ان شاء الله اللي غادي يلبسوا. هذا حتى هو الساكادو ديال خال الاخر، هادو حويجاتهم اللي غادي يلبسوا. صافي قديت كلشي. وها هو السويك ديالنا، شوفوا شحال هز ليا صراحه، هز ليا بزاف كما قلت لكم. عنده هادي باش كيجمع. المهم الكومبينغ اللي غادي نمشيو ليه حنايا، المهم ما كيعطيوكمش يعني هادو لي دغاو وهادو يعني هادشي كاع كامل لي زور وداكشي. المهم درت كلشي هنايا، حاولت كلشي نجمع هنا، الفوطات والحمام اللي ديال اليدين ديال الدوش ديال لا بيسين. المهم كلشي جمعته هنايا، وكما قلت لكم كنبداو بحال ما هكذا. صافي تيبقى عندنا مجموع. وهنايا قصقصتو بدا كيغوت واحد الروبو ديال وليداتي. المهم هنا هاد لي بوي ديال الوليدات. المهم كلشي هادشي اللي خاص بلا بلاج درتو هنايا. وهادي المهم هاد الكلاسيير هادي حاولت ما امكن ندير فيها هادشي. المهم كلشي هنا اللي درت انا الخبز ديال الساندويتش. هنا درت صوص طوماط. المهم حاشاكم ملي كديو الزبال اتاي السكر. المهم كلشي هنايا سنيده. المهم لي بسكوي كلشي جيل ديال اليدين. المهم كلشي حاولت نديرو هنايا. هذوك العطريه اللي وريتكم البارح. المهم حاولت ما امكن كلشي نجمعو هنايا في هاد الكلاسيير هادي. صافي المهم وجدت كلشي هنايا. دابا عندي كلشي هنايا واجد. مازال هذاك الصاك الاخر اللي دايره فيه الخضره، وهذاك الشيء اللي غادي يبقى ديال الثلاجه والفريغو هو خليته هو الاخر. اما هادشي اللي ما تيخسرش المهم حطيته كلشي هنايا راني قديته كما كتشوفوا معايا. ودابا بغيت نوريكم اشنو تقديت. مشيت لا فارماسي كما قلت لكم في الفيديو اللي لحت لكم داك النهاريه، قلت لكم غادي نمشي لا فارماسي. المهم خاصني شي حاجه هكذا نتقداها. المهم اول حاجه خديت هاد الباندوش. صراحه هاد الباندوش كنستعملو لراسي، ولكن هاد المره خديته ليا والوليدات والراجل، يعني غادي كله هذا كامل غندوه لينا حنا. يعني هذا صراحه فيه شامبوان وفيه باندوش وفيه هذا فيه لو جيل، يعني باش كتغسلي الوجه يعني، وديال الشعر ديال الفيزاج كور وديال حتى ديال لي شوفو حتى هو صراحه زوينه ديال الاغياج. المهم ان شاء الله غادي نتكلم لكم على هذا هو ولا كريم ديالو. صراحه انا من نهار استعملته يعني كان عندي واحد المشكل وما بقاش عندي، لكن شنهار غندير لكم واحد الفيديو مخصص نورمال. وهذا راه ديالي انا اللي كنستعملو انا. هذا هو اللي كنستعمل هو لا كريم ديالو اغياج. ولكن دابا فاش رحنا غادي مسافرين غندي هذا اللي حنا كامل باش هكا مابقاش كل واحد ديالو بوحدو. وهادو راه كيستعملوا حتى الوليدات الصغار، يعني حتى الوليدات الصغار حنا راه هما تيستعملوا، يعني ماشي غير على حساب الناس الكبار. هذا شنو نقول لكم خديته بشي 10 اورو. المهم جايه ل 11 اورو. المهم 10 اورو غاديه ل 11 اورو الثمن ديال هذا. خديت المهم كنت وريتكم داك نهاريات الكريم ديال الشمس ديالي. هذيك وليت عطيتها لماما
وخديت عاوتاني انا وحده اخرى راه هي نفسها ديال اوريا ديال هذا ديال لا روش بوزي. ها هي ما ندور لكم كاميرا باش تشوفوا، الا بغيتو ديروا لا كابتور ديكرون حقاش بزاف تاع البنات كانوا سولوني على هاد ليكرون هادي. المهم ها هي البنات بالنسبه للناس اللي عندهم لا بوسيش سونسيبل راه كتصلح لهم بزاف، يعني الناس اللي عندهم بشره دهنيه راه ما تصلحش لهم، وكيعطيوهم هذا البخاخ هذا حتى هو هكذا صراحه مزيان على حساب هكا الصهد زوين. وهذا هاي اللي بغاها يدير لها كابتور ديكرون ها هي كما شفتوا. المهم راه عندها يعني اوت بروتيكسيون كما كتشوفوا معايا، وصراحه زوينه وحتى الريحه ديالها مخيره زوينه. بالنسبه للبنات الثمن ديال هذه راه نورمالمون هي راه كدير 12 اورو جايه 13 اورو، غير هي باقي نديري فيها لا بروموسيون راه خديتها انا غير ب 10 اورو شي حاجه، ناقصين فيها 2 ديال الاورو اللي ناقصين فيها في هذه. وعاد خديت عاوتاني نورمالمون شحال هذه كنت وريتكم، خديت لوليداتي هذاك لومبر ديال الشمس ها هو كنت خديته لوليداتي، هذا خديته لوليداتي صراحه هذا راه صغير وهذا خاص ديال الاطفال، هذا خاص ديال الاطفال وهذا يلا يكفاهم. وحنا خدينا لينا هذا حتى هو ديال لا روش بوزي حتى هو، وخديناه لينا هذا ديال الكبار، هذا ديال الكبار وهذا ديال الوليدات الصغارين. هذا المده الصلاحيه ديالو كتبقى غير 12 شهر، وهذا المده الصلاحيه ديالو كتبقى 6 شهور فقط، يعني ما كثيرش فيه المواد الحافظه. هذا على حسب الوليدات الصغار وديال لي بيبي، قدرتي البيبي يلاه تزاد تقدر ديري ليه حتى هذا. هذا خديته ب 13 اورو 13 اورو شي حاجه، 13 اورو وشي حاجه، ناقصين فيه حتى هو 2 اورو. نورمالمون راه كيدير 16 اورو اللي كيدير. مهم زوين صراحه لا ماركه انا كتعجبني، احسن مارك صراحه اللي كنتقدى فيها انا صراحه كلشي كما شفتوا معايا. وخديت واحد الحاجه وحده اخرى وهي نورمالمون راه شحال هادي كنقادي ليا الكريم ايدغاتون ديالي اللي كنديرو وكنتو شفتوا معايا. كنت كندير هاد لا مارك هادي ديال الولاده، انا ندور لكم تشوفوا. كنت وريتكم نفس لا مارك ديال هاد لا كريم هادي ايدغاتونت اللي كنستعمل هي لا كريم بيو، غير هي انا كنت كنستعمل نفس لا مارك هو غير ديال التين شوكي. انا بدلت اش غنقول لكم، بدلت غير نورمال نفس لا مارك ولكن بدلت هذه خديتها ديال العسل. هذه راه ديال لابو سيش اتري سيش، يعني صراحه انا الوجه ديالي ناشف بزاف صراحه، وكنبغي يعني انا راه قليل هنا في فرنسا باش نورمالمون كنت كناخذ هاد لا مارك هذه ديال لا روش بوزي الكريم ديال كريم دو جور، ولكن ما كانش كي ايدغاتي ليا مزيان لابو ديالي وما بقاش كناخذ حقاش هذاك غير ديال لابو نورمالي سنسيبل. اما هاد الوالده هادي صراحه صيغتو هذا ديال العسل، الاخر ديال تين شوكي شويه يعني كي ايدغاتي، ولكن الناس اللي عندهم لابو نورمال ناشفه، هذه لابو ناشفه واللي ناشفه بزاف يعني هادو صراحه. المهم باقي لا غادي نستعملو ان شاء الله، فاش نستعملو غادي نقول لكم كيفاش ليدغاتاسيون ديالو. راه هو بيو، هذا تقريبا كيدير 7 اورو، ولكن راه فيه واحد التيبليه صغيره غير 30 مليلتر ولكن راه غير شويه وكي يعني كي ايدغاتي مزيان غير شويه، ما محتاجوش ديروا بزاف وصافي. المهم داك لا تروس اللي كنتو شفتوني شريتو داك النهاريات، المهم راه صراحه نفعني عاد شحال هز ليا وجمع عليا صراحه هادشي. المهم حاولت هنايا كما كتشوفوا معايا درت هكذا، لا غنخلي هاد اللومبر غادا غنديرو هنا في هاد مع ديال راجلي هنايا، وهنا درت صراحه غير لي بارفان. هذا البارفان ديال راجلي درتو هنايا، هذا البارفان ديالي والبارفان ديال وليداتي، وهكذا درت الزيت ديال الشعر وهذاك الشيء. المهم هادشي اللي درت هنايا. وهذا الصغيور هذا درت فيه يعني درت فيه لا بروس دون ديالنا، انا كنستعملو هذا الكتريك انا وراجلي، هادو ديال وليداتي ودرنا معاهم السينيال، وهادو ديالنا يعني انا وراجلي راه حطيتهم هنايا. وسبالادرا بعض المرات الله يستر شي واحد فيهم كيطيح، ممكن نبقى نقلب على شي حاجه باش ندير لهم هكذا ندير لهم السوانيوم ما كنلقاش. وهذا التخوص هذا الثالث درت فيه المكياج ديالي. المهم نطلعوا شويه في الحاله ما بقاوش غير هذا. المهم درت فيه داك المكياج ديالي. المهم داكشي كنستعمل لي كريم دو جور كريم دو سوار نيت فعلا. دابا غنهز هذا وغادي نديرو هنايا. ها هو لا كريم اللي قلت لكم، ها هو ديال العسل، ها هو تيب ديالو غير صغيره. المهم صراحه زوين. بالنسبه لهذاك اللي كنت قلت لكم، بالنسبه لهذا ديال لا روش بوزي هو اللي كنستعمل انا لهنا صراحه زوين. هو كي ايدغاتي لهذا الشفتين ديالنا
وحتى كيعالجهم من عندكم شي تشققات ولا عندكم جلود وداكشي صراحه زوين. هاد لا روش بوزي حتى هي كنستعمل ديال اليدين ديالها صراحه زوينه، الترطيب ديالها غزال. ديت هذا ديال الكزيمه حقاش ولدي انا بعض المرات كتلض عندو الكزيمه، عنده واحد الثنيه هنايا. المهم الطبيبه كانت خرجات له هذا ديال اس في ار ديال الكزيمه، كنديرها ليه هنا تحت العينين. وهذا سيكاتريس بحال هكا بعض المرات وليداتي كيتقمشوا ولا كيطيحوا كندير لهم سيكاتريس، هذا ضروري على حساب الشمس باش ما يبقاش فيهم لي طراس. وهذا هو اللي قلت لكم راك هذا ديال هذا الكريم ايدغاتون ديال تور دي زيو، وراه هو نفسه هو اللي كنستعمل بحالو هذا ديال التين الشوكي، كنضغطي في وجهي في الصباح وفي العشيه. دابا كما قلت لكم بدلت واحد شويه، انا كنبغي مره ندير هكا مره ندير هكا، بدلت خديت ديال العسل ها هو. وبقى عندي هذا راه باقي فيه هذا ديال العينين، راه هو انا كنت شاركته معكم شحال هذه صراحه فيهم هذا كدير بيه ماساج هنايا زوين صراحه. المهم صافي وما تبقى. المهم هذا ترى ضروري، هذا على حسب ليطاج كنديرو، راه باقي كنستعملو، راه كنت شاركته معكم باقي ما تقاداش ليا هذا على حسب ليطاج. وصافي يعني فون دو تان ديالي هو كنستعمل هذا فون دو تان ديال سيفورا، هذا راه زوين صراحه كيديروا. وكنستعمل حتى هذا بعض المرات كنخلط هادو بجوجهم كما قلت لكم. هذا خديته من سيفورا وهذا خديته يعني ديال مايبيلين، ها هو ديال مايبيلين، هذا ناشف وهذا مزيت واحد شويه، تنخلطوا هذا بجوجهم تيعطيونا واحد هذا، وهذا كيبيض بزاف. هذا شويه غامق كنخلطهم بجوجهم باش كيعطيني واحد لا كولور زوينه، واحد التكستور اللي حتى هو زوين. وخلاص يعني هاد الفورش هذه صراحه زوينه ورطيط طبعتي، ما نعاودش لكم زوينه. خديتها غير من المارشي والله العظيم. عرفتم هادو اللي تيكونوا فيهم ديك اللمعه صراحه زوينين. انا نوريكم كيفاش كيجي، تعجبني انا هاد لا كولور. ما عرفتش انا واش كيبان لكم، راه خفيفه. ها هي لا كولور شفتوها زوينه. كاينه حتى هاد الدوغي هادي، ها هي كيبانش لكم، كنتمنى تكون ها هي شارف واحد اللمعه زوينه. ها هي زوينين، هذا ديال لوريال حتى هو زوين، ولي كندير بها هكذا فراج، ولكن انا ما كنبينش لكم في القناه. المهم داكشي كلشي هي. ايوا صافي المهم نجمع هادشي ديالي ونتلاقاو من بعد. انتوما شوفوا ليا هاد المريقه شحال زوينه بهاد المليجات هادو. المهم صراحه صافي راه طيبتهم البارح، واللي وعد دابا هاد العشيه هادي هاد العشيه هادي غير هكذا عاود سديت عليه وخليته تشرب مزيان، سينو راه طيبته البارح. البيضات ديالي ها هما راه ما كيتسلقوا كما كتشوفوا. هاني ديجا حمرت الميزات ديالنا، وهذا عسلت البرقوق ديالي كما كتشوفوا معايا، ودرت عليه هكذا باش يكون واجد عندي. وهاد الطويصه هذه ان شاء الله هي اللي غادي ندير فيها هاد الكويميله وغادي نسد عليها. ولا سلطه ديالي ها هي راه هي دا صوتها، ها هي قديت فيها كلشي حتى من العطريه درتها فيها، ولكن ما خلطتهاش. صافي يعني نمشي ان شاء الله نزيد عليها فقط غير شويه ديال الخس وصافي. ها هي موجوده، باش ندير الخس دابا راكم عارفين كيتحرق وصافي. المهم عشيوتي بعدا ان شاء الله باذن الله راه موجوده. والمهم كما شفتوا معايا حاولت اني نصور لكم واحد شويه. المهم غير التحضيرات هكذا وشنو ديت معايا. وهذا صراحه بزاف تاع السيدات كيعجبهم هاد القضيه هادي، باش عارفه كل وحده شنو تدي معاها. وهذا ما كياخذ الانسان تياخذ شي افكار وهذا. وهذا نورمالمون هاد البلاصه اللي فين حنا غادي نمشيو فيها الكومبينغ تقريبا بعيد علينا بواحد الساعه، دابا تقريبا الربعه هادي الخمسه ان شاء الله غنوصلوا. نورمالمون حتى هما دايرين معنا الخمسه باش ان شاء الله ناخذوا البانغالو ديالنا. ايوا صافي وليدات الوليدات راهم فرحانين. هضره غير واحد فيهم خدام وقطع. المهم البنات قولوا لي واش نتوما ملي كتبغيو تسافروا، المهم واخا دابا انا راه غادي نغاسيبان غير حدانا هنا. المهم راه حاطه شاكوشه وحدايا حدا رجليا، عرفتي من كلاصي فيه البتي با اللي وريتكم البارح. ولدي مسكين حتى هو راه واحد المهم ماشي بزاف، ولكن كاين غير جوج، واحد حدا رجليا. ولكن داكشي اللي كونجلي حاولنا نخليو معنا هنا في الطوموبيل باش هكذا ما يديكونجلاش ليا. ولدي مسكين حتى هو راه حدا رجيلاته باقي صغير ورجلي اصلا ما وصلش للارض. ايوا المهم صراحه قلت لراجلي قبيله كنا غاديين ونقول ليه شفنا كنا كانوا زعما ما كاينش مشكله هكذا في اسبانيا وهذا، وكانوا الخزيرات محلوله. قلت ليه شوف جمعنا بالنا جمعناهم، كنا دابا نهزو طوموبيلتنا ونزيدو حتى نمشيو للخزيرات ونقطعو ونشوف حالتنا المغرب. والله كلشي ولا كومبليكي، ولا التسافير كومبليكي، ولا كلشي ها البي سي ار خاصك ديري هادي دي معاك
هاد الوثيقه هادي نورمالمون شي ما كانش. كنا كنبغيو نسافروا كنجمعوا حوايجنا وكنركبوا في طوموبيلتنا كنقادوا المسائل نديروا غاسوال ونزيدوا. دابا ولا خصك تفكر في 700 الف حاجه. والله السفر الله يرحمنا، والله الله يرحمنا يبعد علينا هذا الوباء هذا. المهم حنا غاديين تبارك الله، يعني الطريق كامله غاديه بحار وغاديه هكذا مناظر زوينه. نحاول ندور لكم كاميرا باش هكذا تبروفيتيو نتوما معايا وتشوفوا المناظر معنا. المهم كما قلت لكم هاد البلاصه اللي غادي ليها راه كاينه ما بين بيربينيون ومونبلي، يعني باقي ما وصلناش مونبلي. ان شاء الله غادي كاين هاد البلاصه هادي غنصور لكم ان شاء الله كلشي. غتشوفوا معايا فيديوهات زوينين بالنسبه للناس اللي عز عليهم كروتينات وفلوغات غيجيهم صراحه غيعجبوهم ان شاء الله. هذه فيديو اللي غادي نشاركو معكم، وما غاديش نسوتوا الاخبار ديالنا واخا نقول راني غنشارك معكم جميع الاخبار ان شاء الله باذن الله. المهم البنات كنت باغا غنصور لكم منين وصلوا ان شاء الله وكل شيء وهذا، ولكن لقيت الفيديو وصل 20 دقيقه. غنحبس الفيديو هنايا وغنضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله، وتكملوا معايا هاد السلسله هذه ديال السفر ديالي ان شاء الله. غنصور لكم ان شاء الله كل شيء. تلقاو في فيديو جاي. تهلاو في راسكم، الى اللقاء.